اهلا وسهلا متتبعي قناة عالم سكينة يحيى، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية، وكنتمنى لكم عواشر مبروكه واخا جات مطلع باش ما تمنيتو بالصحة والعافية وطول العمر. كيف ما كتشوفوا معايا حبابي، اليوم غنشارك معكم لقطات من موسم سيد الغليمي بمدينة سطات اللي امتد من 26 شهر 7 الى غاية 30 من نفس الشهر. كان واحد الموسم صراحة رائع كيشمل التبوري ضيل، كذلك جناح خاص بمنتوجات طبيعية كيف ما كتشوفوا معايا، وكذلك جناح آخر خاص يعني بالآلات الخاصة بالزراعة والحصاد. كذلك كاين كذلك يعني مواد خاصة بالتغذية، وكذلك ملابس وأحذية وأواني. يعني الموسم فيه كيشمل جميع يعني جميع الخيرات كيف ما كنقولوا، نوع. كاينه جهة الالعاب كذلك الخاصة بالاطفال، كاين ملابس النساء، وكما كتشوفوا معايا الملابس او اللوازم ديال التنكاف خاصة بالنكافه، ومنتوجات كما تشوفوا معايا صحراويه وطبيعيه كالعسل، املو، اركان، اتاي، العسل الحر، الزيوت الطبيعية الى غيرها من المنتوجات. كما كتشوفوا معايا الالات ها هما، التراكتور، آلة الحصاد، كما كتشوفوا معايا بعض الالات اللي كيحتاجوها الناس ديال الفيتامين. حاولت اني نقربكم اكثر فاكثر من هذا الموسم ونشارك معكم جميع اللقطات يوم بيوم، يعني ما نغفل عليكم حتى شي حاجة، شاركت معكم كل شيء. وكنتمنى من الله انه نال رضاكم الجولة ديال اليوم. كيف ما غتشوفوا معايا مشيت هنا جهة واحد السيد اختصاصي في الشاي وفي يعني في طهي الشاي. كيف ما غتشوفوا معايا من بعد كاين واحد السيد اخر اختصاصي في الشفنج، ويعني في طهي الشفنج او السفنج المغربي. يعني الموسم تبارك الله راه كبير وفيه ما يتشاف، وفيه يعني فيه بزاف ما يدار، بحال هكا الوليدات الالعاب الخاصة بهم، كذلك السيدات اللي بغات تشري شي حاجة خاصها لراسها ولا الكوزينة، يعني كاين كلشي. وعشاق تبوريضه، يعني راه موسم كيشمل كلشي صراحة، غير اللي ما بغاش يمشي ويبدل الجو يعني ويشوف الناس ويتعرف على التقاليد ديالنا، التقاليد المغربية ديالنا. هذه واحد الجهة خاصة بالطين، الناس اللي كيبيعوا الطين، القصريات، الطواجن، الغرف ديال الطين، القلات، يعني بزاف ما يتشاف. كنتمنى ان تنال رضاكم الجولة، ونخليكم مع تبوريضه وبعض اللقطات من اجواء عاشوراء بمدينة سطات. هذا وهذا الغير هني والخير تساعد هذا في الخير هني والخير. هني والخير هني. وبهذا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى ينال الرضا ديالكم، ما تنساونيش من التعاليق ديالكم محفزه والمشجعه واللايكات ديالكم كذلك. واللي باقي ما اشتركش في القناة فهذه هي الفرصة باش تشاركوا في قناتكم بالضغط على زر s'abonner اسفل الفيديو. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع اصدقائكم وحبابكم باش تعم الفائدة ويتعرفوا على تقاليدنا المغربية وبالخصوص التبوريضه وركوب الخيل. شكرا على حسن المتابعة، وكنضرب لكم موعد في فيديو آخر بحول الله تعالى وقوته. وعواشا مبروكة مرة أخرى تدخل عليكم بكاع المتمنيات، وشكرا لكم ومع السلامة.